بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أصدقائي المتابعين، أتمنى من الله أن تكونوا جميعا بخير وسلامة. اليوم إن شاء الله راح نحكي شوي عن موضوع محركات التويوتا ال1 جي دي وال2 جي دي اللي هن ال2400 وال2800. طبعا يا إخواني، هاي المحركات الخاصة ال2400 أو ال2 جي دي يا إخواني فيه مشاكل خلينا نقول مشهورة، مثل مشاكل تأخير التشغيل. طبعا مشاكل تأخير التشغيل يا إخواني تنحصر بعدة أمور خاصة في مثل هذا النوع من المحركات. أول سبب يا إخواني قد يكون البخاخات. لاحظ هذا بخاخاته، ممكن يكون عندنا بالبداية السبب البخاخات. طبعا إذا كان السبب البخاخات راح نقدر نكشفها عن طريق جهاز الفحص بشكل سريع، وما يعني فحصها ما بيغلب. اثنين، ممكن يكون عندنا مشكلة بالمسطرة أو بالكومريل. طبعا هذا الكومريل يا إخواني عادي زيه زي أي كومريل ثاني، لكن في ناس راح يسأل مثلا ليش إنه ما عليه هون حساس ريل أو حساس الضغط أو البرشر سنسور. طبعا يا إخواني ما عليه اللي بيجي بخاخه 6 خطوط زي هيك ما يكون له حساس كومريل، لأنه البخاخ نفسه فيه حساس ضغط يقيس كل بخاخ، ضغط كل بخاخ على حدة. هذا في حال أنه البخاخ يكون 6 خطوط كهرباء. أما اللي يكون خطين كهرباء، المسطرة يكون في إلها اللهم صل على النبي، يكون في إلها حساس. طيب، أعراض عطل المسطرة يا إخواني اللي هي بلف الراجع. هنا في عندي بلف للراجع، وهنا عندنا الحساس. اللي بتعطل دائما اللي هو بلف الراجع. كيف نكشفه يا اخواني؟ نفك البربيش اللي هون والسياره شغاله. اذا بيطلع ديزل والسياره شغاله من هاي المنطقه معناته ايش؟ البلف عندي متعطل. طبعا البلف مثله مثل البخاخ، بنفك المنطقه هاي في بلاطه او فالف بليت زي ما كنا نعمل صيانه للبخاخات، بنبدلها هون وترجع الامور تمام. هسا هذول سواء كانت المسطره أو كانت البخاخات طريقة كشفها سهلة كثير، ونقدر نكشفها عن طريق الكمبيوتر. باقي المشاكل يا إخواني الشهيرة واللي خلينا نقول بتكلف كثير، أول مشكل فيها اللي هو جنزير الصدر. جنزير الصدر يا إخواني من الأعراض الشائعة، من الأعطال الشائعة بهذا المحرك. اللي بيصير يا إخواني، لاحظوا معي هون، شايفين كيف الرخاوة؟ الشداد عندنا هون فيه مشكلة، هاي معلق. لاحظ كيف الرخاوة هون يا إخواني. الرخاوة هاي أحيانا بتخلي التقسيمة تتغير. يعني مثلا شايفين هون عندي العلامة الوزنية أو التقسيمة، هذا الجنزير، وهون عندي كمان فوق هاي مضبوطة. بس لما هاي الرخاوة بتخلي لك السيارة أحيانا تأخر تشغيل، وأحيانا بتحس إنه السيارة طبيعية. لما تكون السيارة باردة كثير ما بتشتغل، أو بتطول حتى تشتغل، تعمل دخان أبيض الصبح، بتعطيك أعراض كأنه ما في ديزل واصل للسيارة. طيب، الإشكالية الثانية طبعا هاي حكينا عنها بالبداية. الإشكالية الثانية اللي بتصير يا إخواني اللي هي الكومبريشن. اللي بنعرفه يا حبايبي إنه في عندي هون هذا الكام شفط، هذا الكام شفط الأول تاع الانتيك، والثاني الكام شفط الخاص بالاكزوست. الآن إذا نلاحظ هنا، شايفين كيف هاي محدبة؟ هاي لما احنا نلف الكام شفط يضغط على، احنا نسميه حرثون أو روكر آرم، بضغط عليه فبينزل الصباب لتحت يفتح. إذا فتح الاكزوست بيكون عندنا مرحلة تخريج العادم، وإذا فتح الانتيك هون بيكون عندنا مرحلة ايش؟ سحب الهواء. الآن في عندنا مرحلة الضغط والانفجار، لازم يكون بهالمرحلتين هذول يا حبايبي مغلقات الصبابات تماما. طيب، شو يعني هذا الكلام؟ لما يكون المغلقات، إذا حجرة الاحتراق جوا لازم تكون يا حبايبي محكمة الإغلاق. لكن احنا إذا نجيب الآن مكان البخاخ هذا بنحط فرد الهواء وبنضغط هواء مضغوط هون يا حبايبي، لاحظنا إنه الهواء يخرج من فتحات الانتيك من الثلاجة. هذا معنى الكلام يا إخواني، إنه الصبابات عندي مش محكمة الإغلاق. الصبابات إحنا بنحكي صبابات بالأردن، بدول ثانية بيحكوا بلوف الهواء، بالإنجليزي فالف، وبالفرنسي سباب. طيب،
شو السبب يا حبايبي؟ السبب كله يرجع لأنظمة البيئة اللي راكبة على السيارة، نظام الاي جي ار. طبعا نظام الاي جي ار يا اخواني لازم كل فترة وفترة ينعمل له صيانة، لانه اذا اهملنا بصيانته، شوفوا كيف الثلاجة من جوا مسكرة كثير. طلع هذا كيف، شوفوا الثلاجة يا اخواني معدومة. فهاي تجمعات الكربون يا اخواني بتيجي بين الصباب والكرسي تاعه الخاص فيه، فما بيقعد الصباب كويس، ما يكون محكم الاغلاق، فيظل فاتح، فبيعمل ليك ضعف كومبريشن. طبعا هذا ضعف الكومبريشن بيعمل لك تاخير تشغيل، خاصه بالاجواء البارده كثير. طبعا يا اخواني هذول اشهر الاعطال اللي بتسبب تاخير التشغيل بهذا المحرك. مشكله الصبابات ومشكله الجنزير يا اخواني يعني صعب انك تكشفها على الكمبيوتر، لانه ما في حساسات هون، الا اذا كان الجنزير مرخي كثير والعلامات اللي على التقسيمه يا حبايبي فارقه كثير، فبيطلع عندي اختلاف بين حساس الكم شفط اللي يكون راكب بالمنطقه هاي قدام فوق، وحساس الكرنك اللي بيكون راكب بالمنطقه الخلفيه. فاذا كان في اختلاف بين القراءتين بيعطينا كود بي 016 بي 016 مباشره نتجه للتقسيمه. اما اذا اعطانا كود بي 093 يا اخواني مباشره نتجه للبخاخات او مسطره الريل. اذا كان بي 093 بدون دخان نتجه على مسطره الريل، بي 093 مع دخان مباشره نروح نفتح البيانات الخاصه بالبخاخات، بنشوف ضغط كل بخاخ. البخاخ اللي ما فيه ضغط بالمره 90% هو اللي يكون مسبب العطل. طبعا يا اخواني هاي محركات والله ما بعرف يعني بتسبب كثير مشاكل، بتصرف زيت، هاي بتاكل زيت يعني حتى لما تجيب السيارة. للعلم هذا محرك 2021 السيارة مش ماشية كأنه 45,000 أو 30,000، يعني مش هذاك الممشى تبعها. محركات فاشلة ضعيفة جدا. للأمانة المحرك القديم التوكي دي أفضل من هذا المحرك، لكن هذا أنشط. بس أنا أستغرب من المهندس اللي صمم هالمحرك هذا، يعني حاط لي حساس الكرنك جوا. طيب افرض تعطل معي هالحساس، شو بدي أعمل؟ يا بدي افك الماتور او افك الجير بس عشان نبدل حساس الكرنك، لانه جاي بين الجير والماتور على قريب من لبات الزيت. طرمبة الديزل يا اخواني كمان يعني، بس طرمبة الديزل للامانه صعب انها تخرب هاي الا اذا انفحصت بطريقه غلط او غيرنا باعدادات السياره. دفايات السياره يا اخواني فيها هاي شغله حلوه، انه كل دفايه لها خط لحال، فنقدر نفحصها حتى والسياره راكبه بدون ما انه انفك. طبعا اخواني فكينا الراس، نلاحظ انه شوفوا عندنا تهريب كومبريشن او الصبابات نفسها، شايفين يا اخواني البلوف اللي بحكي لكم عنها. نصب البنزين من فوق، لاحظ غرقت المناطق، غرق بالكاز. هي المفروض انها تكون محكومه هاي المنطقه ما تهرب. طبعا هذا هو يا اخواني سبب عدم التشغيل. هذا راح يروح ان شاء الله على المخرط الراس وراح ينعمل له روداج. طبعا خطوات الفحص زي ما قلت لكم، بتصب بنزين بالفتحات فوق، المفروض انه هون ما في ولا نقطة تهريب، لازم يكون محكوم بشكل جيد. ان شاء الله بعد ما يرجع من المخرطة الراس راح نوديه على المخرطة ونشوف كيف الوضع يصير. هنا فرجيكم السلندر بس، هذا السلندر يا حبايبي. طبعا الوضع جدا سيء، في عنا فاضي، اسمع الطقة. طبعا هذا سببها الرنج يكون كامش، السلندر نفسه والله فيه شوية بروز او عتب هون. طبعا كله راح ينقاس ان شاء الله، راح نقيسه بالمايكروميتر ونتاكد من قياساته. اذا كانت قياساته كويسه نعمل له تنعيم ان شاء الله ونركب له رنج جديد باذن الله، انه اموره تمام. ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا وتعلمتوا لو معلومه بسيطه. نلتقي ان شاء الله في فيديوهات قادمه، لا تنسوني من صالح دعائكم. السلام عليكم.